مساء الخير، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم راح اروح اجيب الجت، جت اسمه العلف. اي راح اليوم اروح اجيبه لانه راح نكمل الخطوة الثانية مال التنور، فراح اروح اجيب الشغلات المحتاجة لهم ونرجع نكمل انا وياكم الخطوة الثانية حتى نخلص التنور اليوم. Zwickt, verzwickt. Leute, hört mal ganz genau. 200 0137 90 30 200. جت من هذا اللي موجود واستأذنا من صاحب المكان، وراح ناخذ هسه الكمية اللي نحتاج لها، ولولو راح تساعدني. فراولة. هذا التوت البري مو فراولة. العنبة قد حلوة. الجوز أخضر بعده. عندي هنا باعي. لا هذا وين اوديه؟ معلش باكر ويا العجلة الجديدة. بعد هاي وحدة. ما شفتها. ما يبينن. اي بس فريها هي تنقطع. تعالي هنا اكو بعد. كلها fresh الباقلة احنا زارعينها. شلون ما شفتوا vlog انا ماما مسوي، كنا زارعين باقلة حطيناها. هسه كله طلع. على مود بس تستوي كلش وبعدين اقلبها على الوجه الثاني. وهاي التجربة الأولى قبل الخبز. بعدين من أجرب الخبز راح أشارك لكم إياه، بس اليوم راح نسوي الدجاجة نشوف شنو الوضع. هاي الدجاجة اليوم مالتنا على التنور. هاي طبعا جوا أكو حطب، فحم وحطب. ماخذ التابلت ويا الطلعة مالتك؟ شوية. اليوم راح اخذ حيدر اقص شعره للحلاق، وثاني مكان نروح للصيدلية نجيب الدواء مال روتينا، لانه صار يومين الراتشيته مالتها هنا مشمورة المسكينة. وبعدين وين نروح؟ أول شغلة نروح للصيدلية ونروح نقص شعر حيدر. أي لو ما تريد أقص شعرك. لا تريد تروح المدينة تلعب، ما تريد تقص شعرك؟ إيه. متأكد؟ كيفك؟ يعني ما تريد نروح اليوم للحلاق؟ لا. okay لا نروح نجيب الدواء مال رودينا، بس رودينا راح تنزل تجيبه. هاك وراها وين تريدون اوديكم؟ اوديكم ها؟ مدينة الألعاب، بس حارة مدينة الألعاب، ليش ما نروح بالليل؟ شنو ما؟ اي بالليل بس تروح الشمس. هسه 34. لا وين يعزلون؟ ما يعزلون. يقولون اريد دواء مال اطفال. زين تقدرين هسه تسوي bezahlen. قلت لها باكر عود، وقالت على هذا الرقم عود هنا لازم نجي لها. ساعة بيش؟ من الوحدة ما أعرف نسيت. okay يلا صعدي نجي باكر. صارت لأنه شغلة مو شغلتي، ليش أنا أحط نفسي بيها؟ المفروض إنه أني أكمله ثاني يوم، بس مثل ما قلت لكم كان أيوب جايب بس 20 كيلو، كل باكيت كان ب10 كيلو طين، فالمفروض انه ثاني يوم نرجع نكمل الجزء الثاني، وثالث يوم الجزء الثالث. فاني ثاني يوم سالته انه من وين طلبته، بين ما اجتي طلبية اشتريت 3 باكيتات، ورابع يوم يلا اشتغلت بيه، فتركته صار ما عندي شوية واهس وخلق هم، فتركته. راح اشوف لكم اياه اني هسه شنو صار بيه بال vlog الجاي، اراويكم النتيجة النهائية مالته، لانه اشتغلت فيه هذاك الاسبوع وتركته، اشتغلت فيه مرة واحدة طبعا. المهم هسه خلينا ننتبه على الخط السريع ونوصل تقريبا 15 كيلو، يلا نوصل مدينة الالعاب. راد لها دوسة. Allround Service, euer Umzugspartner Europa. ها شو تريد؟ انزع الكمامة مالتك. طبعا صار لنا اسبوع، احنا اكثر من اسبوع محبوسين بالبيت وما عندنا خلق نطلع، فانقهرت عليهم، قلت هم عطلتهم وهم عطله مال المدرسة مالتهم، يعني شهر ونص تقريبا. انطيني الجنطان اشوف. يلا. ها؟ Why am I going nine on the night? The night. Mein ganzes Fuß hier. هذا هنا مو تيف. بس بعد شلون طالعات؟ الشمس. وي هناك tief ganz sogar. يلا اصعد. احسب هاي. لا اخذها وياك فوق الطيل الرجال. اخذ وياك هذا الغطاء. اي. السيارات هذا مو هاي السيارات. okay. بس عادي انا ام سيارة واحدة. يلا صعدي فوق على هذاك. طبعا حيدر يريد يفوت بس رودينا جبانه. حيدر مو حلو. لا حلو حيدر. جاك الواوي. بس باع هنا فوق. مع هذا مع هذا. بعد كده يستنق فوق. مع هذا مام. اشمر عليها بالمتى. اوه طيب. هاي إذا وقعوا يصيرون ثلاثة. بعدنا هسه هنا ودا نستراح وناكل. برج ايفل يمنا، يلا وصلنا. تريد بيض مسلوق من البرج؟ لا. راح تطيرون. لازم اصعد وياكم، كل ما يصعدون بلعبه اقول ليش ما تصعدين؟ بس والله قمت اصرخ بهاي. اي حلوة. طبعا مو مثل كل سنة، كانت اكو العاب هواية هنا يعني موجودات وناس هواية، فهسه ما اعرف بسبب ظروف يعني بسبب كورونا وهيجي فماكو هواية ناس. المهم تونستوا اليوم، غيرتوا الجو. كلتهم ثوابه. بس احلى شيء هذا حافي ابو اليوم النفاخ. ايه هذا حافي. القاع طين. بس هاي شتاء. والله. لا تشمر هواي، خليه يجنن يذنيك. أنا كنت شوية متمللة وضايجة، فقلت أحسن شيء أخذهم مدينة الألعاب، عندنا هسه لها وقت مفتوحة وبعدين يشيلوها هاي كلها تنشال، فجينا هنا غيرنا جو شوية، نفسيتنا هم ارتاحت. وشكرا لكم وشكرا لمحبتكم وشكرا لدعمكم، وأنا أحبكم هواية، ومع السلامة. وين طالعة؟ Wir hätten gerne 4 Cheese Crumbs mit Ketchup alle. Danke. Schönes Wochenende. حطت لنا ذن extra. Okay. حتى العاب حطت لنا. عصاير. عصاير حطت لنا. هذني بفلوس. ما extra. وين صارت؟ انت ما ادري شنو.